احنا حاضرين، اللي احنا معناتها الكل كلنا قبل الماتش كنا عندنا confiance 100%، وكل قلنا مش نفرحوا من بعد الماتش، نفرحوا لعائلتنا، ما على غالب ما الحلول. صعبنا لروحنا première mi-temps، الشوط الاول معناتها احنا كنا لازمنا معناتها ندخل عليهم 100% من première minute، ما احنا صعبنا، عطيناهم ال confiance، خذوا confiance خاطر احنا ما دخلناش 100% في الماتش. و deuxième mi-temps معناتها خرجنا ب réaction اخرى، وورينا معناتها كي نعملوا réaction، كي نكونوا 100% الناس الكل نجموا نلعبوا خير. وبالنسبة لي انا لعبنا خير منهم deuxième mi-temps، mais كي ما تماركيش في الفرص اللي تجيبهم، bien sûr حتى هم مش ياخذوا الفرص نتاعهم ماركيو فيهم. على غلب ما نجموش. الماتش القادم ان شاء الله، المباراة القادمه، انيس. Ouais، bien sûr، معناتها ما فما حتى معناتها معنا ماتش اخر من بعد 3 ايام، وما فما حتى شيء وفي من اليوم ومش نوروا.